هانتوما الغزالات ديالي، درت هنا العجينة راه تتعجن، ما فيا ما نعجن بيديا، ما غنعجنش بزاف، غير جوج خبيزات درتهم هنايا في العجانه كتعجنهم. ها هي صافي. دابا غنعجنهم نقرصهم ونشارك معكم ان شاء الله التقراص والطياب ديالهم. يلا الغزالة ديالي، خليكم معايا. هانتوما الغزالة ديالي، ها العجينة ديالي قرصتها كما شفتوا، درتهم في هاد الطاوه هادي. ملي تنقرص في الطاوه ديال الفران تجيني الخبز قاصحة، هذاك القشرة ديالها تجي قاصحة. ملي تنديرهم في هاد الطاوات العاديين هادو، هاد الطاوات العاديين هادو ديال العاديين ديال الفران ديال الغاز، تيجيني الخبز فتي وتيجي زوين، تيجي خفيف من الداخل، تيجي مجعب مزيان احسن من الطاوه ديال الفران. وجربوا هاد القضية هادي، الطاوات هادو تيجي فيهم الخبز زوين، تيجي خفيف ومجعب، تيجي زوين. وملي تنقرص في الطاوه ديال الفران تيجيني الخبز شوية هكا على وجهو، تيجي شوية قاصح. هانتي درت هاد الخبيزه هادي كبيرة كما شفتوا، جات على شكل رغيفه، ها هي مع الطاوه مقنته وداك الشيء، وعلى هذاك الخبزة كبيرة شوية، درت على هاد الشكل هذا بحال الرغيفه صافي. وداك الصغيرة عاود درتها في هاد الطاوه الصغيرة. ها نتوما الغزالات ديالي، الخبز مخلط عندي force وديال الزرع، وقرصتو بالنخاله مخلطه مع البلبوله رقيقه، تيجي واحد التقراص يا سلام. ها نتوما تنخلط النخاله داك الرقيقة والبلبوله رقيقه، حتى البلبوله رقيقه. ها هي قرب لكم، هذا هو التقراص ديالي اللي ولا عندي دابا معتمد صافي. دابا راه شاعله الفران، راه شاعل الفران حيت تبارك الله راه خامر. ها انتم شوفوا راه طالعه الخميره مع دابا الحال بقى تيسخن، وكثرت فيه شي شوية ديال الخميره، ما كانش عليا ندير جوج ساشيات، عليا ندير غير وحده لان الحال سخان عندنا. والفران ها هو شعلتو راه تيسخن، راه دائما خصكم الفران دائما يسخن مزيان عاد حطوا الخبز يطيب دائما. وراه تيستني واحد الغسله النيت، عندي ال produit ديالو خصني غير الوقت، عندي شي وقيته راه تيستني شي غسله وفركه مزيان. كما تتشوفوا دار الضبابه بزاف وداك الدجاجة توسخات، ولكن عليه الدرك بزاف، تنخدمو اكثر ما تنخدم الفران ديال الغاز. وهذا تيجيني قريب وتيجيني ساهل، راك عرفتو عملي حداك، ماشي بحال الفران ديال الغاز عندي الفوق بعيد عليا شوية، دايرة في السطح هكا في البيت ديال السطح، تيجيني شوية بعيد. هذا حدايا تيجيني قريب، داكشي علاش الغزالة ديالي تنحاول نطيب في هذا حيت قريب عليا حدايا. هانتوما الغزالات ديالي غنطلع الخبيز ديالي فين وصل، بسم الله. شتي تبارك الله شحال تنفخات هاد الطاوات هادو، راه معجزه هاد الطاوات العاديين والله العظيم الا تيجيب الخبز ولا حلوة ولا اللي كان تيجيبوه يا سلام. والطاوه ديال الفران تجيبو قاصح، الطاوه ديال الفران تتجيب لينا الخبيز ديالنا قاصح. دابا انا جربتها وعاود جربتها، ها هي شو تبارك الله على خبزه درت قدهاش صافي. هذه غنحطها الفوق، وهاد الصغيوره هادي هاد الصغيوره غنحطها عاود لتحت. ها هي شي طاوات هكا اللي يكونوا غير صغار اللي غيتساعوا لكم هكا في الفران، على حسب الفران، كل فران والحجم ديالو صافي. دابا راه قريب يطيب، بغى يطيب ان شاء الله ونرجع معكم. وانتم الغزالة ديالي، هذا هو الخبيز ديالي وجد. نتوما تجي هاد الخبيزه هكا مقنته تبارك الله، مع الطاوه عندك كبيبره وجات شوية كبيرة، وانا نديرها على هاد الطريقة هذه على شكل رغيفه، بتساعد ليا في الطاوه. وهذه داك الصغيوره حتى هي ديوش عليها حيت عوجه مسكينه، ها هي بغيت نقلبها وهي تعواج، لا ديوش عليها، ولكن تبارك الله تيجي طايب كما تتشوفوا. فات فيها واحد شوية طيب من هنا مع الجنب، ولكن معليش. وهاد الكبيبره تبارك الله راه جات ما شاء الله، هانتوما جات محمرة كما تتبان لكم. ملي تنقرصهم في الطاوه ديال الفران تجيني الخبز قاصحة. هذه تبارك الله شوفوا، ها تبارك الله الخبز رطبه، ها ها ها. تبارك الله سخونة. نقطع معاكم علاش لا. سخون يا الزوينات ديالي يا الغاليات ديالي، ولكن معليش ماشي خسارة في وجهكم. نوريكم الخبيزه ديالي كيفاش جات كما تتشوفوها نتوما. تتجي تبارك الله يا سلام، تتجي مفشفشه، تتجي تبارك الله من الداخل بحال ال éponge. واخا سخونة ماشي خسارة فيكم. نوريكم الخبز شو كي جات خاوية من الداخل تما باش تعرفوا الخبز تبارك الله ناجح. الله يخلي لينا العجانه ديالنا مسكينه، ماشي يديا راه العجانه اللي عجناتو، انا غير قرصتو. هانتوما الزوينات ديالي. وما تنقويش هكا الخبز بزاف باش ما تيبقاش هكا الخبز بارد دائما تناكلوه بارد دائما تناكلوه بارد. ماشي مشكل هكا نهار ايه نهار لا، انا نهار تنعجن نهار ما تنعجنش. دابا تبارك الله درت هادو، هادي راه كبيرة كي تتبان لكم راه كبيرة، وهذه حتى هي راها واخا تتبان لكم صغيرة ولكن تبارك الله راه ما شاء الله راه توكل الصلاة على النبي. هذه راه توكل جوج ديال الناس كما تشوفوا الزوينات ديالي هانتوما. يا شو تبارك الله القرمشه، شو تبارك الله، شوف القرمشه يا اختي القرمشه، شوف شو الخبيز ناجح تبارك الله ما شاء الله، تيعيط على شي مريقه. دابا نيت غنحطوا الغدا. هانتوما الزوينات ديالي. بسم الله ندوق معكم الخبيز ما شاء الله. هذا هو الخبيز ديالي الغزالة ديالي.